Bien, donc la lumière est une onde. Électromagnétique. Donc, est une onde électromagnétique. Pourquoi? Car elle se propage voilà, dans le vide Et dans les milieux transparents. et les milieux voilà, matériels transparents. علاش مثلا Le verre. زيد بحال le verre l'eau solide ياك liquide L'air. بحال très bien l'air حتى trois types bien sûr tous les milieux matériels transparents يقدر bien sûr la lumière se propage في هاد les milieux هادو وكنا عقلتو درنا واحد ليكسبيريونس ياك عقلتو ديال السوليل اش عندها لا lumière ياك وعندها اوسي فوالا هذا لوميير ديالها فوالا وعندها لو سون اوسي ياك اش كاين هنا فوالا كاين لا تير اش كاين في لا تير كاين لا ماتيير لا ماتيير دو ديفيرون فورم حنا غنديرو لا ماتيير ترونسبارون بيان سور هنا بيناتهم اش كاين très bien كاين لو فيد باش وصلنا هنا لا تير la lumière ياك par contre le son pourquoi يعني c'est une onde très bien est une onde mécanique puisque la lumière est une onde électromagnétique donc elle est capable de se propager dans ملي دخل لا تير فين بروباجا في les milieux matériels بحال le verre بحال aussi l'eau طاب ياك bien donc est une onde électromagnétique ما قلناش واش ترانسفيرسال ولا لونجيتودينال est une onde la lumière la lumière est une onde transversale غناخذ واحد الفيغور سوفون كتحط في ليزيرسيس ودايره تحط في واحد الناسيونال دي سيونس مان عطاوهم لا فونت ياك عطاوهم لا فونت فاش في بلون بحال دينا باغ اكزومبل هاد الورقه هادي ياك بلون الا شدينا ودرنا لها هاك هي هادي عارفين دونك هادي دير لي الديسان ديري بحال هكا اش غندير واحد لا فونت هنايا في الميليو ها هي ندير واحد لا فونت loin de l'obstacle غادي ندير l'écran pour visualiser le phénomène bien sûr ها هي هذا هو l'écran هنا وهنا هذا l'obstacle هذه شنو هي ستوديو فونت هنا عندي باغ اكزومبل عطاهم بحال هكا لا كيسيون باغ اكزومبل هذه y ولا اكس اكس بريم وهذه y بريم جو راكم شفتوا هاد الفيغور هذا عارفين ياك فيكون ديفراكسيون واش غيكون اكس اكس بريم ولا y بريم بوركوا شنو جيستيفيكاسيون كار c'est une onde هذا كيدير مع هذا باراليل علاش غادي ناخذ بيربونديكولير يعني خدينا البلون حطينا هنا كي غيجي هذا مع هذا فير donc automatiquement la diffraction غتكون هنايا تقدر اصلا فاش كتكون عندنا فون كضرب ليمير كتفرغ الا كانت بحال هكا تمشي اكزاكتومون صافي لا درنا العكس شنو ناخذ اكس بريم تري بيان نقدر ندير بحال هكا فوالا نديرها بحال هكا اوتوماتيكمون غنبقى هذا اوريزونتال ياك كي غيكون دابا غيكون بيان سور فيرتيكال ها هو علاش كار la lumière est une onde transversale parfait bien maintenant شنو هو l'objectif de la diffraction حنا عندنا deux parties في le cours كاين diffraction وكاين réfraction شنو هو l'objectif de la partie numéro 1 اللي هي diffraction donc toujours نبقاو في l'introduction شنو la lumière visible
le domaine visible entre 400 nanomètres et 800 nanomètres. Qu'est-ce qu'il y a là? Voilà, une très bien, ultra violet. Qu'est-ce qu'il y a là? Infra rouge. Parfait. Bien. Maintenant, il y a شنو قصدوا بالدومين فيزيبل؟ يقدر يشوف الانسان فيزيبل. اش غيشوف الانسان؟ برد معايا حنا دابا هنا قلنا واحد ديفينيسيون. لا لوميير ايت اون اون. دابا ركز معايا الله يرضي عليك. ايت اون اون. إلا مشينا مثلا ليفال ياك كتبان لي لا ديستونس اونتر كريت اي كريت ولا لا؟ كتبان ياك هذيك شناهي؟ لا لونغور. يعني حتى الا قلت لي ايت اون اوند ميكانيك جات معاك علاش؟ كتشوف لا لونغور دوند. عارفين؟ الا خدينا مثلا لاكور درنا ليها كتبان لك لا كريت اون لا ديستونس اونتر كريت اي كريت، ولكن حنا ملي كنشوفو دينا لا لوميير واش كيبان لك لا ديستونس؟ علاش؟ حقاش لا لونغور دوند شنو هي؟ محصوره هنا راه سي لونغور دوند راهي محصوره بين 400 نانومتر اي 800 نانومتر. دونك هذا لونغور دوند كي دايره؟ نانومتريك. هي واش غنشوفوها حنا؟ ما كنشوفوش حتى ميكرومتر. عارفين؟ دونك هاد لا لونغور دوند اتونسيون ماشي هي الفيزيبل. شنو اللي فيزيبل؟ لا كولور. عارفين؟ لا كولور اللي لا لونغور دوند ديالو اونتر 400 اي. دونك قال لك شنو الدومين فيزيبل؟ نقول ليه les couleurs visibles possèdent des longueurs d'onde entre 400 et مثلا ناخذوا الكولور روج في نظركم شحال يكون لا لونغور دوند ديالو؟ تري بيان. علاش؟ حقاش من الروج فين غندوز؟ انفرا روج. دونك في لي زيستريميتي هنا اش غنلقى؟ الروج. في لوطر اكستريميتي فوالا هنا غنلقى الفيولي لانه منه غندوز اش؟ الترا فيولي. تعرفين ياك؟ هذاك الشيء في ديسبيرسيون. شنو الميني ديسبيرسيف في لا لوميير؟ دونك كيل كا ذكرني بعدا بالميني ديسبيرسيف في لي زوند ميكانيك. L'eau est un milieu. Pourquoi? Car la fréquence de la vitesse dépend de la fréquence. D'après la lumière, l'indice de réfraction petit n dépend de la fréquence. D'après la lumière blanche, ce que tu as? La dispersion. شنو أول couleur qui يخرج؟ الأخ الأخ شنو هو؟ Pourquoi? La longueur d'onde du rouge très supérieure à celle du violet. Après, on va faire la fin du cours. Bien. Donc, nous maintenant la diffraction. Bien sûr, c'est une expérience très importante de faire le cours là. La diffraction de la lumière. دونك يقول لك انت قلت لي يا سيدي ايتينون ياك حنا ما كنشوفوهاش اش كنشوفو غير كولور ما كنشوفوش لا لونغور دونك اذا باش عرفناها اون درنا لها لا ديفراكسيون. علاش؟ لان شفنا كونسيرنون لي زوند ميكانيك مالهم سون فيزيبل لي لونغور دوند سون فيزيبل. واش ils ont affecté par la diffraction ولا لا؟ على وقع عليهم اش؟ تبدل لا فورم ديالهم. اش قلنا ديفراكسيون في لي زوند ميكانيك؟ ديال لا فورم كيبقى اش؟ لا فيتيس كونستانت زيد فريكونس لا بيريود اي لا لونغور دونك. اذا غنشوفوا الى لا لوميير تبدلت لا فورم ديالو راه وقعت ليه لا ديفراكسيون دونك ايت اون اون. دونك اش كدير ليها ديفراكسيون؟ دونك لا ديفراكسيون مالها؟ La diffraction mise en évidence. Voilà, la nature. Quelle nature? La nature ondulatoire. Très bien. Ondulatoire, bien sûr, de la lumière. يعني عن طريق la diffraction, est une onde ou pas. De la lumière. Attention. Certains exercices qui يقول لك مثلا شنو هي لو فينومين اوبسيرفي؟ كيسيون كي تعطيك واحد 0.25 شنو تقول لي انت؟ كيقول لي التلميذ سي لا ديفراكسيون.
كنعطي بحال مثلا هادي وكيقيس هاد الفراكسيون. لا ريبونس صحيح؟ نو. بوركوا؟ كار il y a des fractions des ondes mécaniques. خصو يقول لي très bien خصو يقول لي لا ديفراكسيون دو لا لوميير. إلا قال لك quel phénomène observé sur l'écran واش نقول ليه؟ Bien. Donc, est-ce qu'on a faux la diffraction, la nature ondulatoire de la lumière? Nous avons d'abord la figure d'Iana. Obstacle muni d'une fente. On a l'écran. Expérience traditionnelle, la distance entre les deux dés. Directement à la fente qui est la tâche principale. Est-ce que c'est ma tâche? Voilà, c'est la tâche centrale. Même avec la tâche centrale, je peux les tâches lumineuses qui sera pas finir. Voilà. Donc, ce sont des tâches lumineuses, ou des tâches sombres. T'as obtenu? Bien. Donc, il y a la tâche sombre. Voilà. La tâche centrale. Ou bien sûr, l'étude se concentre sur la tâche. Pourquoi? Parfois, l'exercice qui fait un rail. فيها توليب ولا كاتب ها؟ شنو هي هادي؟ طي اللي هو ليكار اونغولير. فوالا هذا ليكار اونغولير. ليكار اونغولير تاتا باش؟ غادي. صافي ياك؟ هادي لا فونت بيان سور لارجو ديالها هو وهنا واحد faisceau lumineux. Bien. Pourquoi on se concentre sur la tâche centrale? Expérimentalement parlant, nous avons calculé la surface totale de toutes les tâches. حسبناها ياك؟ اشنو لقينا؟ لقينا لا tâche centrale بوحدها représente 75% de la surface totale. غاب وحدها 75%. Exactement. Après, il y a مثلا كتلقى مثلا واحد 10 ديال ليطاج هنا 10 ديال ليطاج هنا غاب وحدها هي مالها 75%. عارفين؟ دونك نجيو هنايا عندي بيان سور ان تريونغل سي نخدم في انواع تريونغل ولا سي. Attention, parfois كيقول لك هنا نخدموا في كا جينيرال اللي من بعد نشوفوا لي رومارك. لا لارجور دو لا تاش سونترال يعني من ليكستريميتي ليكستريميتي ناخذو هو ال ماشي توجور كيكون هو ال. اتونسيون ولا يعني حنا شنو دابا الكا الاولى نجينيراليزيو. يلا طونجون تيتا اللي هو لو سينوس دو تيتا. شنو كان هنا؟ سي لوبوزي ياك سور لاجاس ياك؟ مزيان. شنو لوبوز ديالها؟ ال سور حقاش حنا خدامين تريونغلنا لا مواتي ديالك بما ان هذه كامله ال شتكون لوبوزي ال سور 2. لاجاسون هذاك اللي هو شنو هو؟ دي اللي هي شنو هي؟ سور 2 دي. تعرف ياك؟ اش كيقول لي في ليزارزيس؟ تيتا فوالا تيتا ا بو بري ايكال طونجون دو دي ايكال ال سور. شنو هي لا ريلاسيون اللي شفناها في لو كور اللي فات ديفراكسيون؟ اش كيتساوي تيتا؟ فوالا لامدا سور ا lambda longodonte, A, largeur de la fonte, L, la largeur de la dilatation centrale, D, la distance entre l'obstacle et l'écran. D'après les deux équations, on dit égale lambda sur A. Donc L, ça c'est où il y a
2D lambda sur A. طيب يعني bien. Oui. L'écart angulaire, c'est l'angle situé entre la moitié et l'extrémité de l'attache centrale. تعرفين بين la moitié et l'extrémité toujours les définitions ديالها. bien مسألة أخرى كيف ما قلنا قبيله هذه كاملة شنو هي؟ 2 شحال تكون هذه؟ يعني ما قسمتش على جوج هذه ال على دي عارفين؟ بيان دونك على حساب سيتوياسيون أو مثلا هذه نسميها غون دي وهذه ان عارفين يعني فوالا ما خصكش تكون حافظ يعني على حساب الفكر وتبدا خدام بالماط عارفين؟ فوالا اش كيقول لي انا؟ رد معايا البال ان اي ا ان اي ا كما كبرنا ا تبقى ان فوالا دونك انفيرسمون يعني كبرنا اي ا تبقى ان صغرنا ا سي لوجيك قد ما ضيعت عليه من غيدوز اش غيدير؟ عارفين؟ لا راه جو دو كونسونطرات بيان سور اوغمون خلينا ا كونستونت بدلنا لامدا قد ما كبرنا لامدا car les deux grandeurs sont proportionnelles aussi مع d. Donc les expériences كاملين في les exercices اش كيديروا؟ كيبقاو يبدلوا l'un de ces paramètres باش يشوفوا l'influence ديالها على n. عارفين؟ وي مالا؟ ما كنشوفوش نو نانومتري عمو تشوفها بيان اش كيتبدل في اللوميير هنا في هاد الاكسبيريونس نو مثلا ملي خدمنا ولا روج كتشوف دي طاش لومينوز روج تري بيان كيتبدل لا فورم ماشي قلنا دي ديفراكسيون شنو لا فورم اللي كيكون افون لوبستاكل فيسو كيف كال فورم فوالا هنا كتكون عندي ناتور linéaire de la lumière. ولا نقدر نقول ناتور rectiligne. طابقين كي ولا سير إذا واش لا ديفراكسيون بدلات ليا لا فورم ديال لا لوميير ولا لا؟ دونك la lumière est une onde. عرفنا بها la nature ondulatoire. Bien. غادي نشوفوا les expériences اللي غادي نتلاقاو بهم في les exercices و bien sûr هذاك الشيء راه فاسيل تبع معايا هنايا bien sûr غتولي سيركولير وما بقاش عندي هادي هنا اش كتقول لي؟ ما بقاش عندها لا ا الا كان سيركولير لا فونت اش كتقول لي؟ 1,22 lambda sur a. Bien. Donc نبداو هنايا exemple numéro 1 كيقول لي on change la source. اش كيوقع lorsqu'on change la source? On change la source. شنو لا source هنا؟ هو اللازر ياك ملي جينا نمشي افون لوبستاكل يعني كاين واحد لازر ياك مزيان لا سورس هو لازر بدلنا لا سورس اش كيتبدل معاه؟ شوف هادو ماشي ديال لامدا هي اللي كتبدل كتبقى كونستون واش بدلنا لوبستاكل؟ بقات ا بدلنا لا ليسونس قربنا لبعدنا ليكرون دونك لورسكون شونج لا سورس فوالا هنا لامدا مالها مثلا كان عندي روج ياك درتها بلو شنو هو اللي عندي هنا؟ ان روج اش كتساوي؟ 2 دي لامدا روج سور ا ال بلو اش غتساوي؟ 2 دي لامدا بلو ما بدلناش ا وما بدلناش لا ديستونس اونتر l'écran et l'obstacle. Partenir L rouge à L bleu. À quoi est égal? C'est lambda rouge à la partenir. Il y a L rouge par exemple. C'est lambda rouge à la lambda bleu fois
فهمتني؟ بيان دونك اش قلنا على ان ولامدا طويله سون بروبور بما ان لامدا ديال الغوج كبر من بلو كتكون ان ولا الغوج كبر من دال. دونك دابخي لي طوم انفيزيبل قلنا لامدا غوج هي كبيره ياك دونك بويسكو لامدا غوج supérieur à lambda bleu automatiquement ان rouge فهمتني باش ملي كون كندير في لي كالكول ديال ليكزارسيس نكومباري عندي هاد لامدا عندي هادي وعطاني واحده من هادو فهمتي غيسولوني مثلا على ال بي خصني نلقى ال بي كي داير انفيريور ا ال rouge فهمتي بيان ميتون اش غادي ندير غنخلي ميم سورس مي اون شونج لوبستاكل donc exemple 2 maintenant on change l'obstacle يولي انترو يولي كيقول لك بحال الفيمانس ولا شوفو ابخي دونك هادشي كامل كيقول لي المهم هو كيبدل لك اش لوبس واش كيبدل ديستونس دي واش بدل لا سورس اذا فهادشي كامل اش كيبدل تولي بدل بوتيت دي نو سي ديما تبدلها شوف لي دارت ثلاثه ابخي هذه ديما مبدله اللي كينفلونسيني اش لامدا دي ولا ا في الاول بدلنا لا سورس بدلت دابا اش غنبدلو لوبستاك اش غيتبدل مثلا لوبستاك جديد نسميه عندنا مثلا ديامتر بوتيت دي شوفو دو ديامتر بوتيت دي اش غيولي عندي هنا يلاه غتكون هي تو سامبلومون اللي قال دير لامدا سوق دي غتقول لي مثلا ال 1 ياك ملي كان عندي هذه اسمها ال 1 جمعتيها ولا قربتيها؟ ها لا خليها تجي في بلاصتو ديمونسيون ديالها بدلتها لا غادي نشوف اش نديرو دابا حنا نشوفو ال اش كتساوي يلا 2 دي لامدا سور ملي كانت اش كنسميها ال 1 دابا نسميها ال 2 هي 2 دي لامدا سور دي صغيره طابقين ياك دي صغيره واش كبر من اول هادشي خصك ديرو انت كومباري كي دايره ا ال سا انفيرسمون باش قلنا كبيره الا كبرت يعني انت اللي كنت كدير لي كالكول غتكومباري هادشي واش داكشي اللي كتلقى فيه لوجيك ولا لا يعني ال على ال 2 شحال غيعني يلا ديريكتومون ياك هو انفيرسمون دونك بويسكو ال ا انفيرسمون غتلقى الانفيرس كوتي لاخر وغيطلب مني يا اما ال ولا ال 2 ولا دي ولا المهم خصني نوصل لهذا الشيء هذا دونك انا كنشوف ليكزارسيس اش كيبدل بدلنا سيدي لا ديستونس قربنا ليكرون ياك قربنا ليكرون بحال لا ديستونس باغ اكزومبل دي بريم فهمتني ياك مثلا ليكرون ولات هنا شتيها ياك هاد الديستونس هادي هي دي بريم فهمتني ياك اذا الاولى هاد الاولى قبل ما نقرب اش كانت تسمى ديستونس هي دي متفقين ياك اكزومبل 3 اون ابروش هذيك ليكر زيد بيان سور راه كيبان لك داكشي اش عندي ال 1 اش كتساوي 2 دي لامدا سور دابا شنو خلينا ا وخلينا لا سورس اش بدلنا ليكرون ياك مزيان ركز معايا مزيان هنا ال 2 شنو تساوي دي موان فهمتني ها هي تولي 2 دي موان دي بريم لامدا سور ا ال 1 على ال 2 هي دي على دي موان دي بريم يا برافو عليك فهمتين دونك نقدر نقول هي ال 2 على ال 1 تولي هي 1 très bien هادو اش كيبدلنا في ليزيكسبيريونس ميم ليزيكسبيريونس بوسيبل في ليكزارسيس سوا يبدل لي لامدا لا سورس دي لا ديستونس اونتر ليكرون اي لوبستاكل او بيان ا يبدل لي لوبستاكل طابقين هادو هما لي فاريابل اللي كاين عندك لو ماكسيموم بوسيبل اجي معايا دابا فهمتي هذا
نعاودوها سيدي قلنا طونجونت تيتا اش كتساوي ال سور 2 سور ياك اللي هي شنو هي؟ ها هي قلنا طونجونت تيتا قريبه قريبه صافي ياك كتساوي ال تيكال 1 سور 2 وعندي تيتا اش كتساوي؟ تيكال لامدا سور ها هي تيتا ايكال لامدا سور من لي deux équations 1 et 2 هذه 1 وهذه 2 donc voilà d'après 1 et 2 on trouve très bien quelques situations كنلقاو في les exercices اللي هما sous forme des droites des fonctions linéaires donc معنا لنا donc exemple c'est numéro 1 كاين في exercice كيديروا des expériences voilà وكاعطيني θ en fonction de 1 sur A θ en radian 1 sur A par exemple بالمتر moins 1 وكاعطيني par exemple واحد الفونكسيون linéaire après اش كيدير دابا هو اش قلنا نقول على A lorsqu'on change A ياك صغرنا ولا كبرنا اش كيوقع كتبدل ال وشنو هي ال ما كتعلقش بثيتا ما قلناش ثيتا هي ال سور 2 دي صافي ياك وقلنا ثيتا شنو هي سي لونغل سيتوي اونتر لا موitié اي ليكستريميتي اذا ما غتكبر لا لارجور كيف غتبقى ليكستريميتي غتكبر اذا اوتوماتيكمون ثيتا فانفلونسي صافي يعني مثلا الا عندي واحد لا سونطرال بحال هكا ياك شنو هي ثيتا هي بلا موitié اي ليكستريميتي دابا كبرات لاطاج شنو هي شقع ثيتا اوب يعني نقدر نريزوني بان ولا نريزوني باش بثيتا صافي بيان سور هادشي نرجع ليه صافي اذا لوغسكون شونج ا اش كيبقى على ثيتا كتبدل ياك رد معايا دابا اش قلنا قبيله قلنا ان ال ياك وبيان ثيتا اش كتساوي 2 دي لا ال على 2 دي ال سور 2 دي صافي ياك وكتساوي اوسي لامدا سور ا اشنو قلنا؟ تو سامبلومون قلنا الا قارنا هاد ثيتا مع ا كي دايرين سون انفيرسومون مزيان اذا الا كبرت ا شنو يوقع ثيتا؟ دونك لوغسكون اوغمونت ا شنو يوقع ثيتا؟ انفيرسومون بروبورسيونيل مانتنو دابا الا كبرت ا 1 سور ا ثيتا غادي شنو انفيرس؟ هادشي اللي عندك هنا كبرات 1 سور ا شنو وقع لها؟ شتيها؟ اون اوغمونت 1 سور اوتوماتيكمون داك كيوقع لها؟ بيان سور هادشي ملي تيوري كيعطينا قويله بيان لاحظ معايا هنا نعرض عليك مزيان باش غنبقي معايا هنا اش غادي نقول هنا اول حاجه فملي عطيك في اكزرسيس واحد لا فونكسيون شنو خصك دير؟ تكتب ليكواسيون ديالها اش تقول لي؟ ثيتا en fonction de 1 sur A, مالا est une fonction linéaire. أعطيني l'équation ديالها سيدي. غتقول لي ثيتا إيكال à K fois 1 sur tel que شنو هو K؟ le coefficient directeur. نبغى نمشيو شوية بشوية سيدي. صافي ياك؟ بيان. نلقاو الكوفيسيون ديالها سيدي. ناخذ 2 points ياك؟ هنا point. Par exemple, là, 2,2. Là, par exemple, 530, par exemple. Là, ناخذ على 0, ساهل. اش تقول لي ياك؟ ديفيرونس دي زيكريت هنا؟ يعني شنو هي؟ 2,2 moins 0 sur moins 0. بقيناش؟ ك. نشدو نعوضو هنا. عندي ثيتا إيكال K fois 1 sur A ياك وعندي ثيتا إيكال لامدا fois 1 sur par ياك par identification qu'est-ce qu'on trouve voilà par identification عندي K إيكال لا
Donc, de cette manière, جبدنا لا لونغور دوند من الجراف. شنو هو لا لونغور دوند؟ هو الكوفيسيون ديراكتور. بيان سور هادشي راه شفناه في المارك ملي يكون عندنا إيكغيك عندنا إكس لينيير شنو نقول؟ إيكغيك إيكالا كا فوا تلك كا شنو هو؟ كوفيسيون بلاص إيكغيك عندنا تيتا حطينا تيتا شنو؟ بلاص إيكغيك حطينا تيتا بلاص إكس شكاين؟ وكا هو الكوفيسيون ديراكتور. صافي ياك maintenant dire L en fonction de 1 sur A. Est-ce qu'on a une coefficient directeur? Maintenant, la largeur de la base centrale. L, par exemple, en millimètres, on a 1 sur A en millimètres moins 1. Attends, une fonction linéaire. أول حاجة نكتبوها شنو هي؟ يلا تقول لي L en fonction de 1 sur A. L en fonction de 1 sur A est une fonction linéaire. Et شنو هي؟ K fois 1 sur A. صافي هنا كيفاش نبدو K؟ 2 points. ديما ناخذ l'origine حقها ساهل. لقينا سيليكا. On sait que d'après l'équation اللي لقينا قلنا هي 2D lambda sur A. ياك؟ ندير هي لا ما ندير قدامها فوا 1 sur باش تبان لينا صافي ياك؟ باش تبان لينا par identification. Voilà, le coefficient directeur dans ce cas هو 2D lambda. Donc lambda par exemple ce que تساوي هي K sur 2D. Bien sûr في هذه l'équation هذه راه L باش بالمتر la distance en mètres la longueur d'onde en mètres A حتى هي en mètres. Mais هنا attention واحد المسألة كيديروها التلاميذ كيغلطوا فيها. مثلا خدينا هذه درنا لا بروجيكسيون لقينا 40 درنا هذه لا بروجيكسيون لقينا مثلا 51 باغ اكزومبل بيان سور ماشي شيفر اكسبيريمونتال غير اربيترير. دونك كا شنو هي تساوي 40 موان 0 سور يلا كل شيء في 10 هذيك هذيك هضره في ديستونس زيد العكس إلا غندوز من مليمتر موان 1 المتر طاقين ماشي من المليمتر للمتر كنضرب 10 أس ناقص واش عندي 1 متر كيساوي ميلي من المليمتر موان 1 المتر مليمتر للمتر كيساوي بيسونس موان 3 ولكن من المليمتر موان 1 راه لانفيرس ناخذ ديال فوالا شنو هي كيساوي بيسونس 3. De cette manière, je calcule K, نعوض عليه. عارفين؟ K شنو هي؟ لامدا هي K sur 2D وكنبقى. عارفين؟ Bien sûr K عندها unité. شنو هي؟ هي متر او كاري متر كاري. عندك دي وعندك لامدا. دابا K كتساوي 2D لامدا. دي هي المتر. دابا K هي 2D. K المتر كاري. اش هي دي لامدا؟ اش اللي حولناه؟ المتر ياك؟ ولا شنو هي؟ نو متر موان 1. راه قلنا مشينا من مليمتر موان 1 المتر موان 1. طلع متر موان 1. سيدي كاين شوف غير من هنا. ها من هنا. لامدا باش؟ هذه السونسيتي بالمتر. راه تولي لامدا متر موان 1. هذا المتر كاري. المتر كاري على المتر؟ هي المتر. لقينا هذه. بيان. يقدر يلقى عندك بهذا الراسيون تاع الصباح. مثلا يعني دي تما. عرفتي اش عندي انا؟ اش كتساوي؟ 2 دي لامدا سور ا. ياك اذا دي اش غتساوي مثلا؟ هي ال ا سور 2 لامدا. يعطيني مثلا فونكسيون بحال هكا. دي ياك اون فونكسيون دو ا. سي فونكسيون لينيير. صافي ياك؟ قول لي هذه ليكواسيون ديالي اش غتساوي؟ دي كتساوي كا فوا صافي ياك؟ كومباري هنا وهنا. اش كتساوي كا؟ ال سور 2 لامدا. صافي ياك؟ على حسب الكوفيسيون ديالك كتحط ديما ليكواسيون ديالك وتكومباريها مع الفونكسيون. صافي كدير ليدونتيفيكاسيون اش لقينا هنا؟ كا هي 1 سور اما يطلب منك ال ولا لا ما تجبدها مناش من الفيغور. دونك على حسب السيتوياسيون اش كدير انت؟ توجور كنحط لا فونكسيون اللي عطاني في ليكزارسيس
كنكتب ليكواسيون ديالي وكنشد ليكواسيون اللي لقيتها في الكور كنكومباري صافي عطاني دي عطاني اي عطاني داتا اللي بغى يعطيني ما كاينش بروبليم بعد ما شفنا دي فراكسيون دابا غنشوفو لا غير فراكسيون دونك باش ندير واحد رابيل فراكسيون عندنا milieu 1 ou le milieu 2. Donc le plan qui sépare le milieu 1 et 2, ce que c'est voilà. C'est le dioptre. Je suppose j'ai la lumière monochromatique bleue. واحد المسألة هنا قبل ما ندخل للريفراكسيون. في الديفراكسيون إلا درنا lumière blanche, qu'est-ce qu'on observe? l'extrémité ديال هاك الوسط جاي واحد لا lumière blanche ياك؟ هادي ليكرون ياك؟ كي غتكون لا سونترال؟ الوسط ديالها هادي مالو lumière بولي فوالا وإلا باش كنا خدامين لوميير روج مثلا ولا بلو اكسيتيرا ياك هذا راه السونترال اللي غتبان لينا في ليكون السونتر ديالها اللي قدام لا فونت كاين هنا غنشوف لا لوميير بلونش والاخرين لي سيت كولور ديال لاك اونسيان الاخرين كيتفرقوا لي كولور ابري لي اكستريميتي بيان سور اما الميليو اللي مقارن مع لا فونت كنشوف البيض ها الروج فيول الفيولي الروج الفوق اكزاكتومون الفيولي هو اللي يحضر ليكستريميتي كاين احمر روج بيان دونك هنا اش غادي ندير في البوان اللي كيوقع فيها شونجمون لا نورمال ميليو اش كندير لا لا نورمال هاي نديرو لا نورمال ملي كنقول لا نورمال اي بيربونديكولير سور voici هذا غير droit غادي لانفيني نورمال سير نورمال اي بير لا لا نورمال trajet initial هو هذا اش كنسمي هذا rayon incident معايا هنا لي زونغ اللي كيحدد لي زونغ في هاد الريفراكسيون هو لا بوزيسيون دو رايون مع لا نورمال لا بوزيسيون دو رايون مع لا نورمال إذا دي أونغل اش كنسميها لي اللي هي أونغل دانسيدونس صافي ياك هنا شنو عندي دابا لا ريفراكسيون سي لا ديفياسيون سوا غيديفيا هنا سوا هنا Exactement. Ça dépend d'indice de réfraction de le milieu. يعني عندي واحد البروندو دابا هادي بوتي ان 1 شنو هي ان؟ هي سور هي لانديس فوالا لانديس دو réfraction هي سي سور ياك شنو هي الديفينيسيون ديال سي؟ célérité zid de la lumière صافي صافي voilà dans le vide et l'air le vide ماشي هو l'air غاية proche زيد هنا voilà célérité de la lumière dans le milieu. شنو قصدني انا؟ يعني مثلا كيقول لك انك راه قلتي انديس ديال واحد ميليو مثلا تيل كو لو فير اش تقول لي؟ سي فوالا
على في ديال لو فار ياك سي كونستون مزيان حقاش سي مالا شنو كتساوي السي 3 fois 10 à la puissance 9 par اللي هي لا سيليريتي لا بلو غون طابقين ياك مزيان اذا شكون اش كتبدل هنايا في لا لوميير لا فيتيس طابقين ياك مثلا كان عندي هذا لير لو ميليو 1 هو لير هنا غيدخل لي لو فير اش قلنا حنا قلنا ان لي كونستونت ولكن هي مالا en fonction de في اذا هذه ما ندوش عليها ديما تكون عندك سي سور واش في ديال لا لوميير ديال لا لوميير في الفير ولا فلو ولا فلويد ولا في اي ميليو ترونسبارون عارفين يعني مثلا قلت لك ان ديال لو لانديس دو ريفرنس ديال لو تقول لي سي على في ديال متفقين ياك واحد المساله هنا مهمه بزاف سيبوزون مثلا قلت لك عطيني لا فيتاس ديال الفير شحال خصك تقرا مثلا صغار من السي لان هذه كبيره غير هو توجور تسعة بويسونس راه ماشي قلت لي في 300 مليون تولي في 100000 ديما خصك تبقى في الملايين غتلقى ما فوالا تلقى مثلا 200 ولا تلقى مثلا 1,8 تسعة بويسونس 8 يعني راك نقص ولكن ماشي بحال طابقين ديما تبقى عندك هذا تسعة بويسونس 8 شكون كيتانفلونسي بالريفراكسيون هي 3 تاع اما البويسونس توجور كيبقى كونستونت في لي ميليو كاملين طابقين ياك بيان اذا دابخي هاد ليكواسيون كيبان لي ان لوrsqu'on change le milieu de propagation automatiquement la vitesse se change. Pourquoi? Il a gagné 1 ديال l'air شنقول سي على في يلا قلنا 1 ديال l'air هي سي على في ديال l'air واش هي سي قلنا ديال لو فيد ديال l'air يعني هذه الحاله سونتي هادشي علاش قلنا هو سونس يونيتي متر بار سكوند على متر بار يعني اصغر فالور ديال ان شنو هي حقاش اللي قلت لي انت ان اللي هي سي على في انفيريور ا 1 بحال قلت لي سي انفيريور ا وهذا مالو فوق يعني فاش دوا ممكن ديفياش عارفين توجور سي هي لا فيتيس لا بلوز ال اصغر فالور شنو هي دونك اوتوماتيكمون ان مالها سوبيريور ايكالا صافي ديال الاغ ما غاديفياش ما يكونش ديفياسيون كديراش ديال الاغ هذاك الشيء اللي اسمه الديفياج حقاش بيان سور بحال لو فيد فوالا دونك رد معايا بالنا شكون اللي كيانفلونس عندنا لانديس دو هاد l'indice de réfraction qu'est-ce qu'il montre? Il montre que lorsque la lumière change le milieu de propagation la célérité mais là se change aussi le grandeur اللي كيتبدل في la réfraction شنو الغوندور اللي كيتبدل في la réfraction la longueur d'onde على الاشياء les paramètres qui se changent شنو هما عندي la célérité واش تاني V et la longueur d'onde lambda. Par contre, l'équipe à conscience là. Par contre, non. Par contre, voilà, la fréquence nano reste constante. Pourquoi? Car nano, elle dépend de quoi? De la source. أنا عندي لازر هنا ياك واش بديت لازر؟ بديت لو ميليو كان فلير دخلو ها هو الفريكونس كاين هنا شاك لازر عنده سون بروب فريكونس هادشي كونستون مالو كيبقى كون لا فريكونس كيبقى كونستون يعني ان اش كتساوي سي سور ايكال لامدا زيرو فوا ان سور لامدا فوا شنو هي لا سيليريتي دوزيام كور قلنا لا فيتيس دو مانيير جينيرال ديال لا سور تي في البيريوديك
ligne lambda على 1 sur 1 ligne lambda fois n. Donc بما أننا قلنا la célérité de la lumière et le vide شنو تكون هذه؟ la longueur d'onde la lumière et le vide. La fréquence مالو قلنا لكم constante. Hein? Non, on a la dispersion uniquement polychromatique. دابا في مونو دونك رد معايا البال بدلنا لا فيتاس اش كتبدل؟ لامدا. إلا قلنا اللي كتبدلو هما لا سينيريتي اي لامدا. باغ كونطخ لا فريكونس مالو ديما نخليها كونستون. غنبدل سي غتولي في غنبدل لامدا زيرو تولي هي شنو هي لامدا؟ ديفينيسيون ديالها دون de la lumière dans le milieu. T'après, allez, c'est la longueur d'onde de la lumière dans le. T'après, ce n'est dit la longueur d'onde dans le milieu. parce qu'il n'a fait le milieu. مشات لي هذه تبقى لي هنا سي لامدا زيرو سور لامدا في المقام اللي كنت على حسب اللون. ها؟ لامدا في المقام اللي حسب لا كولور. لا دابا هنا ولات على حسب ميليو ماشي بحال ديك فراكسيون الاولى لامدا مالا سي شون على حسب ميليو لأنه أنت قلتي لي أن السي كتبدل ياك كتولي في وحناش عندنا لا فيتيس كتساوي يا لامدا فوا قلتي لي ان كونستونت ديبون دو كوا دو لا سورس إذا شنو اللي يخليك تتبدل؟ هي لامدا عرفتي؟ بيان دونك شاك ميليو عنده لا لونغور دونك ديالو ها؟ مالا؟ كونستونت ديال لو فيد حتى هادي شاك ميليو عنده يعني لامدا ديال الفير ماشي هي ديال لو ماشي هي ديال بيان دونك رد معايا البال قلنا اللي كيتحكم في انه غادي يجينا ولا غيجينا هو الانديس دو ريفراكسيون صافي ياك هنا عندي ليها واللي قلنا هو اصغر انديس دو ريفراكسيون يعني ايكال 1 لو فير باغ اكزومبل 1.5 صافي ياك يعني هاد لا لوميير ملي كان جاي هو انسيدون يعني انسيدون يعني راه جاي من جاي من لير اللي هو ان ميليو اش كنسميه موان ريفرانجون صافي وغادي يدخل ليا الانديس كبير يعني الميليو بلو يعني كما كان الانديس دو ريفراكسيون صغير كنسميه موان ريفرانجون كان كبير كنسميه بلو ريفرانجون اقل انكساريه اكثر انكساريه اش كيدير هنا؟ فوالا الا كنا مشينا شنو داير على نورمال؟ بعد على نورمال الا كنا جانا فوالا قربنا نورمال دونك دار ديفياسيون ديالو ولكن دو تيل سورت انه مالو قرب من لا نورمال صافي ياك هاد لونغ سميها باغ اكزومبل ار صافي بيان نجو دابا للوا ديكارت اش قال لنا سي ديكارت شحال من لوا كاين دو لوا اللي هما loi numéro 1 donc, la normale zip le rayon incident zip et le rayon réfracté sont malon sont coplanaires يعني dans le même plan يعني مثلا حقاش نقدر انا ندير واحد ريفاكسيون تجيني بحال هكا هذا غايون كيدير بلو يجي بحال هكا مثلا ياك هذا اللي كاين في لو بلون في السبوره ياك لا نورمال تيوا في السبوره غنجي بحال هكا واش فيريفي لوا بروميير لوا خصهم يكونوا كلهم كوبلانير حتى هو اللي يكون في لو بلون معاهم صافي كلهم في السبوره اللي هي لو بلون او اكس او y exactement صافي repère OIG sur les vecteurs unitaires zid loi 2 loi numéro 2 un goal N1
le sinus de I égale 2 sinus R. sinus ديال R. Bien sûr là لاحظوا هنايا قلنا ان 1 في السينوس ديال لونغل كاين في الميليو الاول ياك ان 1 في السينوس اي اش كتساوي ان 2 في السينوس ديال ار. علاش ما خدمناش بالكوسينوس ولا الطونجونت؟ ديما حنا على بيان سور كاينين دي ديمونستراسيون غتشوفوهم هاد البلان راه جابوه في ديمونستراسيون هادشي هذا وكنعرفوا شي في لوبتيك جيومتريك راه اما دابا هنا ما عندكش دي بوسيبيتي انك دير ديمونستراسيون خذ معايا دابا ولكن الا شفنا حنا الريفراكسيون شنو وقع في الريفراكسيون؟ لوبوزي ولا كيتبدل هاد لو رايون انسيلون ياك نقدر ندير سميتو اللازر ديالي هنا ياك ولا نديرو هنا ولا نديرو هنا ولا نديرو في اي اونطو ياك ديستانس ما عندهاش علاقة. يعني كي دايره لا لونغو ديال كي داير بالعكس انليميتي يقدر يكون جاي هاد الرايون انسيلون من لو سوليل الصوت يعني ديستونس ديالو كي دايره لا لونغو ديالو كبير بزاف هذا ما بقاش قدامه شي اوبستاكل مثلا لا تير تحسوا لا تير ما كاينش قدامه شي فون نطاف ثانيا هذا قلنا الغواط حتى هو ولكن هاد لو سيغمون واش ليميتي ولا لا؟ هاد لو سيغمون ليميتي عندي رايون بصح سؤال ملي يكون جاي اوريزونتالمون ملي كيكون جاي اوريزونتالمون كنتلقى اش لا نور لا نورمال اش كيوقع لي لو سيغمون؟ غادي يبدا شنو وقع لي في هاد الحاله؟ صغار مثلا كنت دينا هنا يعني توجور اش كيوقع لي سيغمون اوبوزي ولا كيتبدل سواء غادي يصغر ولا غادي يكبر الا كنا جايين من انديس دو ريفراكسيون صغير الكبير اش كيدير؟ كيصغر الا كنا دايرين العكس من الكبير صغير انسيروان دو نورمال شنو يوقع ليه؟ الكبار هو اللي ديتيرمين فوالا دونك اللي كيتانفلونسا بلوبيراسيون ديال لا ريفراكسيون هو لوبوزي كيفاش خدينا كنتحكموا باش خدمنا باش خدمنا الاستاذ باش بالسين عارفين بيان maintenant نشوفوا البريزم ديالنا وغندوي على لي زونغل ليميت حتى نساليو هادشي هذا حتى نطبقوا هاد الوات ديكارت في البريزم ياك عندي rayon incident le prisme مالو c'est un pyramide à base de verre من الزجاج هو ياك عندي واحد غايون انسيدون روج يعني مونو كروماتيك هذا مونو كروماتيك يعني اون سول كولور واش كيقول لك بارفوا عطيني كيفاش يعني شنو هي يعني اون سول كيقول لك لو لازر واش مونوكروماتيك ولا بوليكروماتيك ولا كيقول لك كاين لا سينيفيكاسيون ديال مونوكروماتيك تقول لي اون سول كولور افترضنا انه روج هو يا استاذ اللازر ولا كان بيض ديسبيرسيون واش غادي يتفرق الالوان ولا يبقى ابيض لا تفرق ولكن في شونجمون كولور شونجمون ميليو هنا مثلا باش وقع شونجمون ميليو هنا وقع في هذا البوان ديسبيرسيون وهنا كتكون واحد ديسبيرسيون ليجير في الميليو انت كتبان دوزيام فاز اكزاكتومون هادشي غنشوفوه شوف في البوان اللي وقع فيها شونجمون اش قلنا كندير لا نور هاي اللي هي لا بير بوان دو بير على اش على لا فاس شنو هو الديوك هذا هو لو بلون كي سيبار لير مع لو فير يدير سو كون بير بوان دو بير على دير مزيان ركز معايا مزيان النهار ديالي من بعد خصنا نتراسيو اش تراجي انيسيال شتي كان خصو يكون من هنا واش نعرفوا فوالا لونغ ديفياسيون طافين ياك هذا بيان سور لونغ دو بريزم ا طافين ياك شنو خصنا نديرو دابا شوفوا لي واش غيديفي هنا ولا لا حسب الميليو مين لا برا لا واحد يعني غادي يعني ان غادي يقرب اش كتساوي وهنا فيها غير ياك ان دو مثلا 1.5 شنو يدير؟ يقرب ما يمشيش هنا يقرب هنا باش يقرب لا نقط
ها هي سيدي جانا ولا كيستيون اللي حطت في ليكزامان ناسيونال دي سيونس مات عطاوهم الفاس هنا قال لي كونتينيو يعاودوا التراجي ديال لا لوميير رسموا لا نورمال ويبعد فوالا يعني اوت شونجمون في هذا البوان ياك اش خاصني داني نورمال لا نورمال. اذا انا نورمال اش نسميها هي الغفيره برافو عليك هي الريفيرونس ديال لا ريفراكسيون فين كان خصو يكمل دابا كان خصو يكمل هنا ياك واش غيكمل هنا لا عندي شونجمون ميليو اذا يا اما غيجي هنا يقرب لا نورمال ولا يجي هنا يبعد من لا نورمال يبعد خرج من ميليو بليس فوالا من بلو غافانجون موان برافو عليك ها هو يجي عندي هنايا باقين بيان دونك هاد لونغ هادي نسميها باغ اكزومبل اي ياك هادي نسميها ار هادي نسميها ار بريم هادي شنو هي اي بريم وبين تما كاين واحد انيسيال وفينال كان انيسيالمون ولا ياك فين ولا ولا هنا هادي شنو هي لونغ دي رد معايا البال هاد لا لوميير شحال ديال المره لا الاولى هي هذه كان خصو يكمل لنا جانا هذه اسمها دي ا الثاني كان خصو يكمل لنا جانا شنو نسميها هذه دي دو عرفتيني ياك بيان اش غنسميها لونغ اي لونغ دانسيدونس كاين انسيدونس نيميرو 1 هذا لونغ دو ريفراكسيون نيميرو شنو هي هذه دانسيدونس ماشي واش كتبان الار تقول لي راه بحال لونغ دانسيدونس نيميرو اي بريم نيميرو يعني كاين الفاس 1 وكاين الفاس 2 صور لي هذا غير انسيدون وي هذه ما جبتيش محفظة لا عندها غير سؤال تاع الطريقة بارك الله فيكم بريم وهذه أفضل هذه هي دي وهذه هي يلا سيدي جبد لي تما يا سيدي ا كنساوي ا ندير تريونغل ياك تريونغل هنا هي كا ام ان شتيها عارفين ياك كا ام ان نديرها تريونغل شتي مزيان اسيدي هذه سموها اللونغ هذه سموها اش الفا مزيان ياك اللونغ هذه باب كيبان لكم تريونغل ياك لا سون تدوي في التريونغل كا ام ان كا ام ان هذه ا بلس الفا بلس يساويو لا سون دي زونغ ديال اي تريونغل هي بي اش قلنا على نورمال نورمال هذه اش قلنا عليه 90 بيربونديكولير شنو فيه هذيك زائد فيه الفا بلس هذيك ار ياك غتقول لي الفا بلس ار بريم اش كتساوي 90 لان نورمال كيكون بيربونديكولير شتي الفا كتساوي اذا ار اش كتساوي هذيك موان ار اذا هي بي سور 2 موان نمشي لهنا من لا نورمال ها هو لا نورمال شتي ها هو حتى هنا
بي سور دو سي اشنو فيها؟ بيتا زدتها و ار. اذا بيتا بلس ار تساوي اوسي، يعني بيتا تساوي طاقه ياك عوض ليها شينا غتولي عندي ا بلس بي سور دو موان ار بريم ايكال بي سور دو بلس بي سور دو غتمشي مع هادي غتبقى لي ا موان ار بريم موان ار تساوي دونك اش غتساوي هادي لقينا ا لونغ دو بريز صافي ياك. شحال هي دابا دي شحال من ديال قلنا دي 1 لقينا هاد اش كتساوي بيان سور فوالا كتساوي دي 1 بلس دي 2 صافي ياك. بيان عندي دو زونغ دايرين بحال هكا مثلا الفا و بيتا لي سونتيغون عندهم لي ميم سيكون صافي ياك. رد معايا هنا نعرض عليك هاد لونغلي هادي شتيها جاي من دي 1 ياك مع ار تساوي اي كتساوي اي شتيها هو دي 1 شتي تساوي اي غادي عندي وهاد ار شتيها. اذا دي 1 بلس ار شنو هي؟ ها هي دي 1 بلس ار كتساوي اي. اذا دي 1 غتساوي هي اي موان ار. زيدو ال بريم شوف معايا هادي هذا 180 شنو هي هادي؟ الفا بلس ال شنو هي اي بريم موان دي 2 صافي ياك. ها هي اي بريم موان دي 2 هي لونغ شتيها. هاد لونغ هادي شوف ها هي اي بريم موان دي 2 شتيها السيغمون الاول شتي السيغمون الثاني تساوي ها هي اي بريم موان دي 2 كتساوي اذا دي 2 شنو تساوي؟ هي اي بريم موان ار بريم. نعوض هناك غتولي عندي داش كتساوي اي موان ار بلس اي بريم. اذا هي اي موان ار. هذيك هي نعملوا واحد شنو هي موان ار؟ الا قلت لك عطيني موان ار اش تقول لي؟ اذا شنو هي هذه؟ اذا تولي عندي هي اي بلس اي بريم. هذه هي لونغ دو ديفياسيون عرفتي ياك؟ اللي كاين عندي بيان سور دي كا بارتيكولير. مثلا اكزامان كتخدم مع واحد الجروب قال لك اسيدي دونك هذا اكزومبل قال لك اي كتساوي اي بريم ياك اي كتساوي اي بريم. رد معايا دابا لامدا اللي كاينه في لار هي ديال في اسمو سميتها لامدا زي ياك ولامدا ديال الفيغ سميتها لامدا سماوها في الاكزرسيس لامدا بريم باغ اكزومبل ياك. يلا دونك عندي لامدا زيرو هنا عندي مزيان. حنا شنو قلنا ان لامدا هاد ان كتساوي لانديز ديال الفيغ. شنو تقول لي؟ غتقول لي سي على في ديال الفيغ هي شنو هي؟ هي لامدا زيرو على كاين لامدا هنا لامدا بريم. واضح ياك؟ هادي ان 2 صافي ياك؟ لان هاد لانديز الداخل شنو سميناه؟ ان 2 وديال الداخل شنو سميناه؟ ان صافي ياك؟ عطاوهم اي كتساوي اي بريم كتكون ار مع ار بريم. عرفت ما يبان؟ في الفصل الاول اش قلنا؟ ان 1 السينوس ديال اي اش كتساوي؟ السينوس ديال دي كتساوي موان ار موان ار بريم. اذا ان 1 السينوس ديال اي بريم شنو كتساوي؟ السينوس ديال قلنا هادو اللي كيتساواو حقاش ان 1 واحد مع ان 1 مشى اي مع اي بريم اش قال لي عليها؟ اذا بما ان اي كتساوي اي بريم السينوس ديال اي غتساوي السينوس ديال اي بريم يعني هذا غيساوي هذا يعني اوتوماتيكمون واش؟ بيان. اذا لاحظ معايا ولدي العزيز عندي اش تساوي هي ار بلس في هذا الكا شنو عندي؟
يعني تولي عندي ار بلس ار ولا ار بريم بلس. اذا ار اش تساوي؟ هي ا سور طاطير رمينا بما ان اي تساوي اي بريم تساوي هي 2 اي موان 2 ار. طاطير. اذا دي علينا تولي عندي دي بلس ا كتساوي 2 زي. اذا ايش غتساوي؟ دي بلس ا سور طاطير. اش غادي يسمي هنا؟ ان اش غتساوي؟ السين ديال دي بلس السينيس ديال ايش كتساوي؟ دي بلس ا. ان 2 في السينيس ديال ار. طاطير ايش قلنا كتساوي؟ هاد ان ار واحد بلا ما بقى نحيد اسيدي. هي السينيس ديال اي. شنو هي اي؟ دي بلس ا. دي بلس ا و ا سور 2. فوالا. والاخرى ان 2 اش كتساوي؟ سين ا سور 2. فوالا ا سور 2. ان 2 اش غتساوي؟ سين دي بلس ا سور 2. سينيس ديال دي بلس ا سور 2 سينيس ا سور 2 sur le sinus de a sur 2. اش كتساوي ان 2؟ هي لامدا 0 ولا لامدا. فوالا هي لامدا 0 sur لامدا. دونك ان 2 هي يعني داكشي فوق. لامدا 0 sur لامدا بريم. ياك نقلب هادشي غتولي عندي لامدا بريم على لامدا 0 اش كتساوي؟ سينيس ا سور 2. sinus ديال a sur 2 sur le sinus de d plus a sur. اذا لامدا بريم اش غتساوي؟ لامدا 0 ا سور 2. fois le sinus de A sur 2 sur le sinus de D plus A sur. Après, je vais faire les équations bien sûr. Maintenant, on va dire par exemple, les données de Descartes, trouver la valeur, par exemple, de tangente de R en fonction de A et K tel que on dit là, K il y a le sinus de I sur le sinus de I'. K le sinus de I sur le sinus de I'. Alors, je peux dépendre de R. Bon, deuxièmement, il y a un goulé. Un goulé. N1 sinus de I', c'est ça. N2 طرفين هاد ان اش غتساوي؟ واحد ياك حيد هذا تبقى ليا السينيوس ديال اي بريم سور نقسم على السينيوس ديال اي هنا اش غتساوي؟ ان دو سينيوس ديال ا بريم سير لو سينيوس ديال بحال قسمت على ان ان سينيوس اي هنا طرفين ياك شنو هاد الكوندور هذا؟ هو أسك طرفين ياك إذا تولي عندي هنا 1 sur K égale N2 sinus ديال R prime على لو سينوس دو I. من الفصل الأول السينوس ديال I اش كتساوي؟ تي 1 بلس السينوس ديال I هي N2 سينوس R في الفصل الأول N2 سينوس متفقين ياك؟ نعوض هنا غتولي عندي 1 sur K ياك N2 sinus de R prime على جبتي 1 sur K. مالك قلت لك K هي السينوس ديال السينوس ديال I بريم وهنا عندي هنا مقلوب ياك سور عوض لي السينوس ديال شناهي هي N2 سينوس راه قلنا هاد السينوس I راه هي N1 سينوس I و N1 حنا عندنا R هو 1 طابقين ياك مزيان عندي A كتساوي R إذا أوتوماتيكمون R كم تساوي؟ نعوض هنا تولي عندي 1 sur K كتساوي N2 مشات N2 مع N2 ياك؟ ها هي حيد من الأول سينوس ديال A موان R sur لو سينوس دو شنو هي السينوس ديال A موان R؟
il y a le sinus de A cosinus R moins le sinus de R cosinus نعرف عليك سمع الشيء هذاك غتولي عندي le sinus de A cosinus R sur le sinus de R moins le sinus de R cosinus A sur sinus R طابق ياك هذا الشيء كوس على السين ديال R طابق ياك هو الطونجون ديالك يعني هو le sinus de A هو 1 sur ولا 1 sur R عارفين sinus A là شنو بقى لي هنا moins cosinus de ندير هناك شغولي 1 sur K plus cosinus de A كتساوي sinus de A sur شبغيت أنا دونك tangente de R شغتساوي ليا تساوي سينيس ا على هي sinus de A سير 1 كا plus بلس كوسينيس cosinus دونك حنا شنو قلنا بويا شكون اللي كيديتيرميني لونغ لي زونغ في البريزم في فاس 1 و 2 لا نورمال مع البوزيسيون ديال الغايون باقي ياك ماتنو نعطيك بحال هكا يعطيك واحد البريزم ديال بحال هكا فوالا ويعطيني انسيدونس نورمال يعني اصلا الغايون اللي جاي بيربونديكولار على لا فاس يعني بلا نورمال تكون نورمال كتكون فوالا يعني غيكون هو ولا هو كاين كونفوندو طابقين ياك يعني اش غيدير غيكمل التراجي ديالو ما كاينش ديفياس حقا شكون اللي كيحدد ليا لي زونغ هو انا نورمال جي كونفوندي مع لا نورمال طابقين ياك و بيان سور العكس لان خاص يكون بيان سور نورمال دونك خاصو يكون من هنا هنا واش بيربونديكولار هنا علاش بيربونديكولار اش غندير فوالا نصم لا نورمال هاي البيربونديكولار على لا فاس ها هي خصو يدير هذا خصو يبعد على طابقين ياك ها هو خصو يبعد على لا نورمال شنو هي لونغ من لا نورمال حتى فين ولا غايون هي اي بريم طابقين ديما هذا شوف لا نورمال اي ار الحاله كتكون كبر من الله يرضي عليك شنو هي هادي اي بريم شنو هي هادي اذا الفلكه عندنا الفلكه بارتيكوليش عندنا امالها كتساوي اش لان ار اش تساوي ايش كتساوي ما كاين لا اي لا ار اذا اش تساوي ودي اش غتساوي قلنا هي اي بلس اي بريم موان ا ياك شنو تساوي اي زيرو ماشي هاد زيرو هادي تبقى ليا وشنو هي اي بريم ا هي شنو هي ار بريم برافو عليك عرفتين شنو هي لونغ ديلياسيون هنا السدريه والسدره بين في كاين وداك هي تحت هذه ولا صغيره شنو صغار من هذه هي الدي ولا الدي صغار من ابريل الابري برافو عليك دونك هاد لونغ هادي شنو هي شنو تساوي هاد لونغ هادي شنو هي اي بريم موان دي هاد لونغ اللي هي اي بريم موان دي شنو تساوي هي ار بريم اذا اي بريم موان دي تساوي ار بريم اذا دي شنو تساوي هي اي بريم هذا الشيء كان تيوريك مشتي كتلقى حتى جيومتريك مشتي بيان العكس يقدر يكون عندي لانسيدونس عادي فوالا وهنا نقدر بيان سور كومبوزي بليزيور اكزرسيس في واحد مثلا هو عادي شتي اش خصني هنا لا نور فين خصو يكون من هنا خصو يكون ماشي خصو يقرب ياك هو قرب شتي كي ولا نور اش غيدير ما الطريق ماشي بيربونديكولار على نور في فاز 2 عرفتين اشنو هي هذه تساوي ار هذيك هي الدي كبير عرفتين ياك هذه هي حقاش ديما الانيسيال مع الفينال هي الدي شنو هي هذه اي اي شنو هي هذه
غتولي ا كتساوي بريم كتساوي فوالا باش كتساوي ار بلس ار بريم كتساوي ار بريم هنا زيرو ماشي هاد تما راه ماشي اي كتساوي زيد نسيو هنا سيدي ار يلا بداش كتساوي اي بلس اي بريم موا ا من اي بريم ما كاينش مشات هي بقات لي هادي صافي اللي لافيرس ديال الفاتيرو صافي اش بقى لنا دابا بقى لنا لا ريفليكسيون توتال ندوزو على لونغل ليميت la réflexion totale. نرسمو سيدي الديوبتر ديالنا أو الديوبتر ياك عندي واحد الغيون هاد الديوبتر خصني نرسمو بحال هو سيدي الديوبتر ديالنا شنو هذا؟ لو ديوبتر صافي اش خاصني هنا؟ لا نورمال لا نورمال خص تكون بيربونديكولار كما قلنا توجور ها هي باش توقع لي اون ريفليكسيون توتال خصني دو كونديسيون شنو هي الكونديسيون الاولى؟ ريفليكسيون توتال خص تكون عندي N1 سوبيريور ا N2 عقلتو بلي شنو خدامين ان N2 كبر من اش درنا؟ قربنا من لا نورمال دابا خاصها تباعد هنا عندي N1 ولا عندي ساشون كو N1 مالا يعني من جاي الغايون انسيدون يكون في ميليو بلو ريفرانجون يعني كان خصو يكون من هنا غادي بشويه شتي اش غيصير يبعد في هاد الحاله ياك ها جاي مثلا هنا شنو هي هادي هي ار شنو هي هادي واضح ياك شوف معايا الله عليك باش تعرف الكونديسيون الثانيه لا ريفليكسيون توتال شدينا هذا ياك لازير هبطناه شنو قال هذا؟ غيطلع الغيون يطلع لما هبطنا هنا هذا شنو هذا؟ غيطلع واحد الانستون غيولي في واحد البوزيسيون دوني فغيولي هذا كونفوندي مع الديوب طاقي ياك غيولي هذا بحال هكا ما كاينش ريفليكسيون نبقاو نكبرو اي حتى نكبر في اي حتى تولي هذه هنا حتى يولي هذا كونفوندي مع الديوب ما بقاش ريفليكسيون شنو ولا دابا هذه باقا لي بدلناها شنو نسميها؟ ايميت ولا ايكريتيك بلاتي بدا طاقي ياك ما تبقاش كاع ها اذا شنو هي الكونديسيون الثانيه؟ هو ان تكون لونغ دانسيدونس هي إليميت. الكونديسيون الاولى هو ان تكون ان1 سوبيريور ا ان2 الثانيه تكون اي لونغ دانسيدونس ايكال ولا صغر منها زماننا صغار لا اين وقت ما يبان الله يرضي عليك الحيله ديالك مابقاش نديرونجي هنا شتي يعني التراجي انيس الحي ديال مزيان ركز معايا مزيان على سمينا اون ريفليكسيون مبقاش ريفليكسيون دابا اش قال لك ملي كنوصلوا للإليميت كيولي عندي واحد لابارتي كي دايره كونفوندي مع الدور اي لوتر بارتي في لا لوميير راه فين الصوت هو اش كدير كدير لي لا ريفليكسيون توتال بحال داكشي ديال لي زون كيتمو غاديين شي كيمشي وشي كيرجع فوالا على سمينا اون ريفليكسيون شي حاجه ملي بدلات المينوت دارت رجعت ولا خرج دارت كملات اشاك شونجمون عندي اون ريفليكسيون دونك هنا وقعت لي لا ريفليكسيون رد معايا البال اذا الكريتير اللي خصو يحقق لي هاد اي تولي اي ليميت ولينا في ليميت كتولي ار اش كتساوي توجور ولات كي كتساوي ليميت ار اش كتساوي بي سور 2 دونك اوتوماتيكمون تولي عندي ان 1 سينوس ديال ليميت اش كتساوي سينوس ديال ار
دونك اوتوماتيكمون تولي عندي السينوس ديال اي ليميت سو ان دو سينوس بي هي ان 2 على ان 1 السينوس هي ار بي سور دو شنو في سينوس بي سور دو هي واحد اذا بقات لي هي سور عرفتي ياك بغيتي غندير سينوس موان موان زان ديال السي اي ليميت هي لو سينوس موان زان ديال ان 2 سور ان 1 فيما تكون عندي سينوس ديال اي ياك ولا ديال الفا كتساوي واحد الكروندور مثلا 0 0 بغيت انا الفا شنو ندير سينوس موان 1 ديال 0 عندي كوسينوس ديال الفا كتساوي 0.5 اذا انا بغيت الفا الفا هي كوس موان 1 ديال 0 ديما كندخل ريسيبروك طاب ياك ديما يتساوي دونك ركز معايا مزيان الله يرضي عليك هنا يعني مثلا supposons par exemple خدينا الكا ديال اش دونك لا سيونس بروشين نكملوا هذيك لا ريفليكسيون توتال اوكي نشوفوا كوم ابليكاسيون شنو سمينا هذا شنو سمينا لو فيبر اوبتيك ما عمرك في